غسيل مدينة قفصة. هنا خويا حققنا نوعا ما الانتصار اليوم، منعنا فهمتني، اليوم والحمد لله قدرة ربي ما عادش تتعاود. عام جاي ان شاء الله نلعبوا على ال championnat. خواف الاستثناء حقت الجوارات عملوا انجاز كبير ياسر، يعطيهم الصحة، خاطر شكوا فيهم برشا عباد، الحمد لله والله لا يشمت فينا العدوان، جاهزنا وعلنا ان شاء الله قوي ديما لاباس. حباقة. حباقة رياضي بقفصة. شنو نهار؟ عمري 5 سنين وانا نتبع في الجمعية، الشاب الله يرحمه يهز في والله على الموبيلات هذه كانت تنطق. شنو الاحتفال اليوم؟ والله احتفال كبير في قفصة، كبير بدرجة كبيرة كبيرة كبيرة. ناس ما عادش الربح. ناس في قفصة عندنا كالكورة، نقول لك انا واحد من الناس قسما بالله البارح من 8 نتاع الليل انا لا ماكله لا مال، الجمعية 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 الجمعية، قسما بالله لا رقدت، النوم هذا لا جاني لا جاني، على خاطر الجمعية كل شيء. واليوم هاك تشوف الاجواء في قفصه كيفاش وفرحه، هزينا كاس العالم من الاخر، في قفصه هزينا كاس العالم، ان شاء الله وقت 9 يظل لي 9:30 الجوارات تجي، ربي يستر نحو كل شيء، قدرة ربي.